السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم 28/3، هذه السيارة مال أهلنا بالديوانية، الانترا 22، بيها القمارة، تقريبا بيها أكثر من 60 ضربة. مثل ما تلاحظون احنا منقطين عليهن. ان شاء الله راح نصور لكم اياها هذا القبل، وبعد ما نخلص ان شاء الله نرجع نقول لكم هذا الانتاج مالتنا. معاكم محمود PDR، ان شاء الله قول وفعل، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بعد ما خلصنا هاي الألنترا حتى نروي المتابع الكريم جودة العمل مالتنا. هاي خلصناها الألنترا ال 22. مثل ما تلاحظون احنا بدنا نخلي هاي الخطوط العرضية حتى تبين الرواج مال رصعات، إذا اكو أي رصعة راح تبين لكم إياها. واحنا ان شاء الله نحاول ننقل لكم بامانه حتى المشاهد الكريم يباوع جوده العمل وصدق العمل مالنا. هاي كان بيها تقريبا 70 الى 80 وحده من الرصعات، الان كلها اختفت. كان بيها حالوب، وهذا من أهلنا من الديوانية، والحمد لله والشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمود PDR. هذا التصوير حتى يبين لكم عدالة الشغل ويعني صفاء الحالوب اللي كان بها.